تركتوا بعض ليش؟ تعالوا نشوف. شفته لازم يد بنت عمه ويقول لي مثل اختي، هن بالبداية كلن خواتنا. خانتني 7 مرات وهسه تذكرت تعوفه. 6 مرات عادي، السابعة لا، دمشيها بس هالمرة، اذا صار 8 عود عوفه. لان ما اتذكر عيد ميلادي تقبلها انت؟ لا يعني ما قال لك happy birthday to you؟ منو زي to you؟ بس ما قال لك يعني؟ صار له 4 ايام عايفني، شو تقول انتظره اليوم لو انزل صورة كانونة بيدي؟ مو خاف تنزلين كانونة بيدك ويكتب لك ان شاء الله تموتين، والله تاكلين بوري. خنتها وزعلت، خل تزعل عوفها. يعني شنو حبيبه ما تعوف حبيبه يخونها فد 4 5 9 مرات؟ ما يصير هيج ترى. حب من طرف واحد، والله انقهرت عليك، تعال حبني. انا جسمي حلو ورياضي وهي سمينه وبس تاكل، الحق وياها. منو قال لك تمرن؟ احد قال لك تمرن؟ الحمد لله بعدنا بعض وتزوجنا وعندنا طفل، الله يرزقكم بالثاني والثالث والرابع ودي كافي. شنو يسوي فريق؟ لان يباوع للنسوان ويتابعهن، هو هذا اللي لازم تتزوجيه. هو ليش يباوع على البنات؟ يريد يشوف واحدة احلى منك ماكو، راح يتخبل الرجال. سوي لنا لعبة شي ضوجة، ايش عندي ساحة خماسي؟ اجيب لكم مكعبات. راد مني زائد 18 وعفته وحضرته، يعني ما اعرف شو يسوون بزائد 18. الوش لابسه تشبلك، ادري ابو فساتين انت خياط. ما يسوي لي ترند الشناوه، حتى شناوه ما تعرف تكتبها بسبب كرشه. اي ادري تريد تنزلين بيه بطوله، ايش تسوين بالشناوه؟ ما تقولي لي ايش تسوين بيه؟ بس اريد افتهم شو بسرعة تحضر اجابه وتجاوب، لا والنوب مضحكات. اي مو انت تقولي لي ما مرتبطة وانت متزوجة، الى عاد رجلك شنو؟ اخوك بالرضاعه؟ ليش هو انا مرتبطة حتى اترك؟ زائد ناس تكذب على ناس، شنو ما مرتبطة؟ لعد رجلك شنو؟ ايجار؟ احنا نداوم نفس الجامعة، كنت قاعدة انتظره بالكوفي، اجا وقعد بالطاوله المقابلي، كان بيها بنات اثنين، بدون نقاش حضرته. يعني شلون يقعد؟ مفروض يقعد يمك والبنات الاثنين يعوفن الغيرة، ايه يعني الغير واحد. يعني رجعنا لكم من جديد، تركنا بعض لان مو زنقيل. هو زنقيل شلون يصير يعني؟ هسه عندي 1000، ايش قد بعد؟ تحب امها اكثر مني؟ لا ما يصير، هو مو وتينج، شلون تحبيه اكثر من امك؟ ما كانت ناضجة ابد، مو بوعيها، فبالنهاية اضطريت انهي العلاقة. يعني هسه انت ناضج؟ انت 18 ما موصل، يعني ناضج انت؟ الحمد لله متزوجة ومتابعتك على راسي، وعندي 2 جهال، يزن وزلزال. زلزال؟ اذا جاكم ولد النوب سموه بركان. شنو متزوجة طقس؟